مرحبا بكم. درسلو هوني رسالة بارتيستيس نمبر 12 الإكزرسيس 12. كالعادة عنا على اليمين لي زوبجيكتيف متاعنا والإكزرسيس على اليسار. اليوم باش نشوفوا 3 تيب دو موين. باش نشوفوا كيفاش نسميو اون داتا رينج اون بلاج دو دوني ونستعملوها في وسط فونكسيون. وباش نشوفوا لي 3 تيب اللي هما الافريج والميديان والمود. كالعادة هوني حط لكم السنتاكس en anglais et en français. donc moyenne الميديان نزيدوها او بالفرنسي والمود. المود هذه الفونكسيون هذه فيرسيون 2007. تنشوفوا من بعد اللي هي تبدلت في لي فيرسيون من 2010 الفوق. اما مازلت عندنا الحق نستعملوا الفونكسيون هذه. تنشوفوها فيها امتي سيني يورينا اللي هي قديمة، اما رسالة معناتها يخلي العباد اللي مستانسة بال 2007 واللي عندها عشرة مع 2007 تستعمل لي فونكسيون من 2007. قبل ما نبداو كان تشوفوا اللي التابلو هوني ما يظهرش بكله، وكان باش نخدم مش ترسيلي نستعمل البار ونهبط كل مرة هكا باش نوريكم التابلو كامل، ولا بالسوري نهبط هكا. باش نوريكم استيوس تخليكم تكبروا شوية في الانترفاس. كيبدا عندكم تابلو معناتها مش ظاهر كله في الانترفاس. تشيل اي تاب هوني اي وحدة سيليكسيوني وتنزل مرتين باش تخبي الريبون، وتولي كل ما حاجتك بالريبون تنزل تستعمل الكوموند متاعك وتتعاود تنزل يتخبى وحده، وتحب ترجعه ديما يظهر تنزل مرتين اخرين يرجع لك. دونك هوني انا مش نخبيه باش نستعمل، وكل مره نسحق الريبون باش ننزل ونستعمله. دونك خلي نخبيه ريد الكلافي متاعي ونشوفوا مع بعضنا ليكزرسيس اللي على اليسار شنو اللي فيه. باهي عندنا تابلو في دو كولون، هذه الكولون الاولى وهذه الثانيه. تابلو هذا فيه اسامي دي كليون وفيه سيلز مبيعات. دونك انا شركه قداش بعت لكل كليون وعندي الاسامي نتاعهم. دونك لاند اوف تويز بعت له $2871. ريمز كولكتبلز هذا بعت له $2750. وانا الاوبجيكتيف نتاعي كشركه نحب نعرف قداش عملت مبيعات اون موين، شنو هي الميديان نتاع المبيعات نتاعي، وتنشوفوا اليوتيليتي نتاع الميديان علاش نستعمل الميديان ساعات، وشنو هو المود تنشوفوه زاده ووقتاش نستعملوه وشنو هي الانفورماسيون اللي يعطيها لنا. باهي قلنا مش نسميه الداتا رينج. دونك اول حاجه نحب نعرف انا هي الداتا رينج ولا البلاج دو دوني اللي مش نستعملها في وسط الفونكسيونات نتاعي 3 واللي لازمني نسميها باش نستعملها. دونك هوني اللوجيك تقول لي انا باش نعمل موين نتاع سيلز تاع المبيعات لازمني نستعمل لي شيفر اللي يعطيوني الانفورماسيون تاع المبيعات. دونك الكولون اللي مش نستعملها في باش نسميها ونستعملها في الفونكسيون هي الكولون هذايا. دونك المبيعات هذايا. باهي باش نسميها شنو نعمل؟ سيليكسيوني الكولون الكل ونمشي للنيم بوكس. هاكا كان نحط الكورسور يطلع لي الانديكاتور تاع نيم بوكس ويقول لي هذايا وين تسمي اي سيلول ولا اي داتا رينج ولا اي بلاج دو دوني في الفيشي نتاعك. دونك انا هوني ننزل على النيم بوكس وباش نبدا نسميه. دونك انا باش نحط باش نسميه برودكت سيلز معناتها المبيعات نتاع لي برودوي نتاعي. دونك باش ننزل على الشيفت نكتب برودكت سيلز وننزل على لونطري. دونك هوني نولي كل من سيليكسيوني الكولون نتاعي يعطيني هوني الاسم نتاعها برودكت سيلز. دونك نزلت هوني ريتو هذه تكبر. دونك نزلت هوني كبرت شويه باش نشوف الاسم كامل. بعد ما سمينا توا الكولون باش نبداو نستعملوا لي فونكسيون تاعنا ونعملوا الموين. دونك اول حاجه في الافريج باش نستعمل الفونكسيون افريج باش نجي وننزل على ايكال
ونبدا نكتب الفونكسيون تاعي سانتاكس هوني. دونك نكتب افريج، دونك ا في او ار، ودوب ما تجيني هوني ننزل على التاب ومش ندخل لي زارغيومون تاعي. باهي هوني عندنا دي بوسيبيليتي. دونك سوا تجي تعمل سيلول الاولى وتعمل فيرجول، سيلول الثانيه تعمل فيرجول، سيلول الثالثه، سوا تسيليكسيوني الداتا رينج الكل، البلاج دو دوني الكل، وهوني تمشي تسيليكسيونيها اوتوماتيكمون ارسال باش يعطيني الاسم نتاعها، على خاطر ارسال يعرف اللي الداتا رينج هذيا تسمات ديجا، تسمات برودكت سيلز. دونك ارسال باش يعطيني الاسم ديريكتومون. دونك انا باش سيليكسيونيها الكل، عطاني البرودكت سيلز. سوا من غير ما نقعد نسيليكسيوني ننزل على البي و ار ونشوفوا هوني اللي برودكت سيلز طلعت لي. دونك طلعوا لي فونكسيون، كان باش نستعمل فونكسيون في وسط فونكسيون، وهوني طلعت لي التابلو هذا يقول لي راهو هذايا اون داتا رينج متسميه وتنجم تستعملها في وسط الفونكسيون. هوني نحط الكورسور عليها وننزل على التاب ونسكر البارونتيز نتاعي وننزل على لونطري. دونك الرسالة عطاني هوني الموين وقال لي راهو الموين نتاع السيلز نتاعك 3486 دولار. باهي هذه تعطيني انفورماسيون قداش او موين بعت. دونك كل بيعه او موين الفالور نتاعها 3486. تو باش نتعدى الميديان ونشوفوا شنو هي الميديان وشنو هي الفونكسيون تاع الميديان. كيف باش ننزل على ايجال باش نبدا نكتب ميديان ام او فيو اللي كان الميديان تبدا بالام او كفونكسيون. دونك عطاني فونكسيون واحده باش ننزل على التاب ونكتب ديريكتومون برودكت سيلز تطلع لي مره اخرى. دونك ننزل على التاب ونسكر البارونتيز نتاعي وننزل على لونطري. دونك اتسال قال لي الميديان نتاعي هي 3334. تقول لي انت شنو هي الفرق ما بين ميديان وما بين افريج؟ علاش لي دو شيفر يشبهوا لبعضهم، وعلاش نستعمل ميديان وافريج، وشنو اللي يخليني نستعمل افريج ولا ميديان؟ دونك باش ترى الفرق لازم تبدا عندك دي دوني بعاد على بعضهم باش تعرف علاش الميديان في دي سيتواسيون تبدا خير بياسر من الموين. يجي احنا نقولوا باش نجموا تفهموا معناتها الاكزامبل، يجي نقولوا لي هذم ما عادش دي كليون، هذوما ما عادش دي كليون. باش نقولوا احنا هذوما دي زومبلويي وهذوما ما عادش دي سيلز، دونك ما عادش مبيعات، هذوما دي سالير. باهي دونك كي نغزر هون يقول لنا او موين لي سالير 3496 والميديان 3334. تقول لي انت علاش الزوز قرب لبعضهم؟ باهي نفرضوا اللي في لي سالير هذوما وفي لي زومبلوي هذوما عندنا ان بي دي جي ويخلص 100 مليون. اقعدوا اغزروا للموين واقعدوا اغزروا للميديان. دونك يخلص 100 مليون وانا مش نعمل لا موين نتاع لي سالير سويفون لي دوني اللي عندي واللي فيهم لي سالير هذوما ومعاهم 100 مليون نتاع البي دي جي. دونك باش ننزل على لونطري ونشوفوا كيفاش الموين تبدلت ولات 8 ملايين و278 الوغ الميديان ما تحركتش. دونك الموين تعطينا الموين نتاع لي دوني اللي مستعملينهم في لي فونكسيون في الفونكسيون تاعنا وما تاخوش اون كونسيديراسيون لي فالور العاليين ياسر. دونك هي بالانجلي تسمى سكيود، معناتها لي دوني مجبودين من شراء فيو اللي فما دوني عاليه وبعيده على الاخرين. دونك الانفورماسيون هذه 8 ملايين و278 كسالير
معناتها ما تعكسش الواقع، وما فما حتى واحد فيهم يوصل يخلص 8,278، وفما كان واحد برك هارب بيهم. الور الديفيرونس نتاعو خلات لي دوني هذوما يطلعوا ويوليو تخش عليهم يخلصوا 8 ملايين. الور الميديان ما تحركتش على خاطر الميديان ما تخليش لي دوني هذوما الدوني الكبار والبعاد على الموين الصحيحه تفتي الموين. دونك هذاك علاش الميديان ساعات تلقاه بلو ان انديكاتور بلو امبورطون من الموين، وهو احسن حاجه تعملهم الزوز وتشوف كان فما بعد كبير اعرف راهو فما دي دوني كبار في الموين، والميديان وقتها تاخوها كوم ريفيرونس. باش تقول لي كيفاش جات الميديان؟ دونك وشنية الميديان وكيفاش تتحسب؟ دونك الميديان هي خليني نرجع دونك باش نعمل كونترول زد باش نرجع الشيفر كيما كان، باش نعمل كونترول زد دونك باش يرجع على 4358. خليني نقول لك شنية الميديان. الميديان قبل ما نقول لك الميديان خليني نكمل المود ومن بعد نرجع للميديان او ميم طون نوريكم كيفاش نعملوا السورت نتاع نتلاسيوهم معناتها من الكبير للصغير ونشوفوا المود ونشوفوا الميديان فرد وقت. دونك المود قلنا المود إيجالا دونك باش نستعملوا الفونكسيون مود MODE. هذيا المود هذيا نتاع 2007. دونك الفونكسيون هذه نتاع 2007. اوكي يقول لك الفونكسيون هذيا كانت موجوده في 2007 وبور ريزون تاع كومباتيبيليتي اكسل مايكروسوفت خلاتها في اكسل 2010 و 2013 و 2016 و 2021 وللي يحبوا يستعملوها، والا نجموا نستعملوا توا جديده هي مود سينجل ومود ملتيبل. دونك هذه بتاع دخلك نعرفش كان تعرفوا الري لي فونكسيون تاع الرينج كامله. دونك الري فورمولا دونك هيك الري تنشوفوهم في اكسل براكتس جايين. المود سينجل هي تعوض المود. دونك باش نستعمل المود سينجل والا المود كيف دونك خلينا نستعمل المود كيما حطيت السنتاكس. دونك شو نستعمل المود وننزل على التاب ونعاود نكتب برودكت سيلز اللي سمينا داتا رينج نتاعنا، ننزل برودكت سيلز وننزل على التاب ونسكر البارونتيز ونعمل كنترول انتري هوني باش ما تحركش السيليكسيون تاعي. عطاني 2750. باهي اجا نفهموا مع بعضنا الميديان و 2750. باش نجي لهوني للتابلو نتاعي. دونك باش نحط في اي سيلول باش نمشي للداتا وباش نمشي لا دو زد هكا سورت سمولست تو لارجست معناتها من الصغير للكبير، لويست تو هايست من الصغير للكبير. دونك الفلاش باش تعطيني السورت دو ا جوسكا زد والا دو زد جوسكا ا معناتها من الكبير للصغير. هوني باش نعمل السورت من الصغير للكبير وديريكتومون كنثبتو نشوفوا 2750 تتعاود 4 مرات وهوني عندي 2750. دونك هذوما الاربعه يتعاودوا وهوني عندي 2750. دونك المود هو اكثر فالور تتعاود في لي دوني نتاعك. دونك في الداتا رينج نتاعك المود هو اكثر فالور تتعاود. دونك 2750 هي اكثر فالور تعاودت معناتها اكثر فالور نتاع مبيعات تعاودت لي وشراو الكليون تاعي 2750 اكثر مره. دونك هذاك الانفورماسيون اللي تعطيها لي المود. والموين هي تعطيني قداش الموين شراو. شفنا كيفاش كي تبدا لي دوني بعاد على بعضهم كيفاش الموين تولي افيكتي. وتم نشوفوا الميديان. شنية الميديان؟ باهي خلينا نحي هذم ونقول لك الميديان كان سيليكسيوني لي سيلول الكل باش نلقاو هوني قداش عندي من سيلول. عندي 20. دونك هوني نراو اللي لي دوني نتاعي عندي 20 دوني. والميديان اش تعمل؟ ميديان تاخو الفالور اللي في الوسط، الفالور اللي في وسط لي دوني نتاعي. دونك تكلاسيهم من الصغير للكبير وتاخذ الفالور اللي في الوسط. هوني فيو لي عندي 20 النومبر اللي بير
ما تنجمش تاخذ الفالور في الوسط على خاطر ماهمش امبير. دونك تي جات امبير، تي جات 21 باش تحسب 10 ل 11 تاخوها وتخلي 10 لقدام. دونك باش تاخذ الفالور اللي في الوسط. هوني عندي 20. دونك باش تعمل الميديان. الميديان تحسب من 1 ل 2 3 4 5 6 7 8 9 تجي لل10 وال11. دونك عندها هي هذوما زوز في الوسط وتقسمهم على 2، تقسمهم sur 2 وتعطيك الفالور هذه. دونك نحبوا نجربوها. دونك باش نعمل، باش نحي هذم ونجي لهوني نعمل إجالة. باش نستعملها، باش نستعمل فورمول. دونك باش نكتب الفورمول نتاعي، باش نحل بارونتيز، باش نعمل هذه بلس هذه ونسكر البارونتيز ونقسمها sur 2 ونعمل كونترول انتري نلقاها 3034.20 اللي هي 3034. هذه كان نزيدوا الديسيمال تنشوفوا اللي حتى هي فيرجول 20. نمشي لهوم نمشي للجروب نمبر ونزيد هذه. دونك باش نراوها اللي هي فيرجول 2 زاده. دونك فيرجول 20 هذاك اش عملت الميديان. نعاود نحي نعاود ننزل. دونك نفسخها هذه، نعمل شاب دونك شفنا لي 3 تيب دو موين. نعاودو نعملو دور على لي زوبجيكتيف. دونك شفنا لي 3 تيب دو موين، شفنا الفرق ما بيناتهم، شفنا كيفاش سمينا البرودكت سيلز نتاعنا واستعملناهم في وسط الفونكسيون. شفنا الافريج والميديان والمود، سنتاكس سامبل. شفنا المود اللي هو من 2007 هذيا وولات مود سينجل في لي فيرسيون جدد ابارتير من 2010. مايكروسوفت ردتها مود سينجل. دونك توا هاكا تعرفوا الفرق ما بين الموين والميديان وتعرفوا قداش تستعملوا كل وحده وشنو هما لي زانديكاسيون اللي تعطيهم لكم. دونك كان الميديان قريبه للموين اعرف راهو لي دوني نتاعك ما فيهمش دي دوني بعاد على بعضهم كيما رينا ال 100 مليون $100,000 اللي بدلت لنا الموين. لي 3 تستعملهم يعطيوك الانفورماسيون صحيحه واللي تحتاجها كالعاده. ليكسيل براكتس كيس هذه تلقاوها في الديسكريبسيون. دونك تلقاو ان فيشي فيه دو فوي فيه لي تاسكس كالعاده، تاسكس شنو باش تعملوا وكلكو هينتس انديكاسيون باش تعاونكم كيما لي راكورسي، تعاونكم كيفاش تستعملوا لي راكورسي. وتلقاو السوليسيون في الفوي اللي من بعدها وفيها اللين للفيديو هذه كان تحبوا ترجعوا لها كوم ريفيرونس وتصلحوا. دونك مرحبا بكم في ديرسلو وقعدوا باش تزيدوا تتعلموا كل مره دي فونكسيون ودي شورت كاتس ودي تريك جدد. وان شاء الله تكون التريك هذيا ولا البراكتس هذيا مفيده لكم وتعاونكم في خدمتكم وفي حياتكم. وميرسي.